الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزل. رؤية الفأر الأسود في المنام علامة على التخلص من الاضطرابات في حياة صاحب الرؤيا إن استطاع صاحب الرؤيا أن يقتل هذا الفأر. من يرى في منامه الفأر الأسود علامة على أزمات مادية كبيرة هذه الأيام. حلم الفأر لونه أسود في المنام علامة على الأزمات التي يمر بها والتي لا تنتهي والله أعلم. رؤية وجود فأر أسود اللون علامة على أزمات مالية كبيرة وخسائر في حياة صاحب الرؤيا والله أعلم. صوت الفئران عامة في المنام علامة على الأزمات الكبيرة التي توجد في حياة صاحب الرؤيا إما في بيته أو عمله. سماع صوت الفئران داخل البيت علامة أن هذا البيت فيه سيدات خبيثات يريدون أن يدخلون هذا البيت ليدمروا حياة صاحب الرؤيا. سماع صوت الفئران في المنام علامة على اقتراب أزمة مادية كبيرة وخسائر كبيرة وأضرار لا تنتهي والله أعلم. رؤية مصيدة الفئران للرجل علامة على وجود امرأة سيئة للغاية في حياة هذا الرجل. من يرى في منامه مصيدة الفئران علامة أنه محيط بشخص سيء للغاية فعليه الحذر منه. حلم مصيدة الفئران علامة على وجود أشخاص سيئين في حياة صاحب الرؤيا فعليه الحذر منهم. رؤية الفئران البيضاء في منام المرأة المتزوجة علامة على أزمة في حياتها وإرهاق شديد. حلم الفئران البيضاء الصغيرة علامة على وجود أعداء محيطين بصاحب الرؤيا. إذا رأى الرجل في عمله الفأر الأبيض علامة أن هناك من يتربص به ليوقعه في خسائر في هذا العمل. الفئران البيضاء علامة على المخاطر التي تحيط بصاحب الرؤيا. أما إن استطاع صاحب الرؤيا أن يأكل الفأر علامة على المكاسب المادية الكبيرة. من يرى في المنام أنه قام بأكل الفأر تكون إشارة على مروره بمواقف صعبة للغاية سيتم تجاوزها. أكل الفأر في المنام علامة على مرور صاحب الرؤيا بضائقة وأزمة مادية كبيرة. رؤية أكل الفأر في المنام علامة على وجود شيء قام صاحب الرؤيا به وأنه سيندم على هذا الشيء الأيام المقبلة. قتل الفئران بصفة عامة في المنام علامة على النجاح الكبير الذي يحصل عليه صاحب الرؤيا. من يرى في المنام أنه قام بقتل الفأر علامة على نجاته من مكيدة كان يقع فيها. رؤية قتل الفئران في المنام العزباء علامة على زواجها القريب. حلم الفئران وقتلها بالسم علامة على هزيمة أعداء صاحب الرؤيا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تقتل الفئران بالسم علامة أنها سوف تتزوج إنسان طيب وخيرا من زوجها السابق والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. الفأر الأبيض والأسود في المنام علامة على الليل والنهار والله أعلى وأعلم. فربما يدل على طول حياته صاحب الرؤيا هذه الأيام. ومن يرى في بيته فأرا فربما يدل على دخول نساء لا خير فيهن والعياذ بالله والله أعلم. ومن رأى في ثيابه أو فراشه فأر أو فأرة تكون امرأة تطلب لا خير فيها نسأل الله السلامة والعافية. ومن رأى أنه أصاب جلد فأر فإنه قد يصيب مال قليل من امرأة سيئة والعياذ بالله والله أعلم. قيل الفأر في المنام تكون امرأة يهودية ملعونة نائحة نسأل الله العافية والله أعلم. الفأر الكثير أو الفئران الكثير علامة على الرزق لأن الفئران يأتون في الأماكن التي فيها رزق والله أعلم. فمن رأى فأرا يلعب بداره أو بيته علامة على قسرة الرزق والله أعلم. ومن رأى فأر خرج من بيته تكون علامة على قلة البركة من هذا البيت والله أعلم. من ملك الفأر فربما مالك خادم لأن الفأر يأكل مما يأكل الإنسان وكذلك الخادم يأكل والله أعلم. الفأر في المنام امرأة فاسقة أو سارقة والله أعلى وأعلم. رؤية الفأر على السرير علامة على فساد زوجة صاحب الرؤيا والله أعلم.
يقول الإمام ابن شاهين: إذا رأت الحامل في المنام الفئران في غرفتها فإنها قد تتعرض للعديد من المشاكل والأزمات الصحية أثناء الولادة والله أعلم. وقد تكون الفئران في منام المطلقة من علامات تعدد المشاكل والأمور والمصاعب، وسوف تلحق بهذه السيدة والله أعلى وأعلم. يقول الكثير من مفسرون الأحلام أن الفئران السوداء من علامات وجود الكثير من الأعداء في حياة صاحب الرؤيا والذين يحاولون التسبب في أذيته والله أعلم. الفئران السوداء في المنام أيضا إشارة على تعرض صاحب الحلم للحقد والغيبة والنميمة من المحيطين به في حياته. تدل رؤية الفئران السوداء على وقوع صاحب الحلم من خسائر مادية كبيرة الأيام القادمة والله أعلم. يرى الإمام النابلسي أن الفئران السوداء داخل البيت من علامات كثرة الخلافات والصراعات الموجودة بين أفراد هذا البيت والله أعلم. الفئران البيضاء من علامات السعة من الرزق والحصول على الخير الكثير الذي سوف يحصل عليه صاحب الرؤيا والله أعلم. الفئران البيضاء من علامات الزواج الفترة القادمة لو كان صاحب الرؤيا غير متزوج. الفئران البيضاء التي تظهر في منام المتزوجة تشير على تعدد الذرية لهذه السيدة والله أعلم. حلم وجود الفئران البيضاء في حلم الرجل تدل على حصول هذا الرجل على ثروة كبيرة الفترة المقبلة. من يرى في المنام قتل الفأر يدل على تخلص صاحب الرؤيا من عدو ماكر موجود في حياته. قتل الفأر في المنام من علامات التخلص من الديون والمشاكل المادية التي يعاني منها صاحب الرؤيا. قتل الفئران من علامات تخلص صاحب الرؤيا من أصدقاء السوء الموجودين في حياته. قتل الفأر أيضا في المنام من علامات التخلص من الهموم والأحزان التي تسيطر على صاحب الرؤيا. لو كان صاحب الحلم يعاني من مشاكل صحية فإن قتل الفئران في حلمه دليل على تخلصه من هذه المشاكل. من يرى في المنام أنه يقوم بمطاردة الفئران يدل ذلك أن صاحب الحلم سوف يستطيع حل جميع المشاكل والله أعلم. وجود الفأر في فراش صاحب الرؤيا يشير على ارتكاب هذا الشخص جريمة الزنا وعليه التوقف عن ذلك والله أعلم. وجود الفأر على الفراش أو في غرفة صاحب الرؤيا علامة على الإصابة ببعض الأمراض الخطيرة الأيام المقبلة والله أعلم. وإن كانت مختلفة ألوانها في مكان واحد جديد فإنه يدل على طول العمر، وإن كانت بخلاف فتعبر ضد ما قاله والله أعلم. من رأى فأرة خرجت من أنفه أو من دبره فإنه يدل على امرأة فاسقة، وقيل يخرج من عائلة امرأة فاحشة والله أعلم. نسأل الله السلامة والعافية. ومن رأى أن فأر خرجت من حلقه فإنه يدل على حصوله على ولد غير قال ابن جرير: من رأى في بيته فأرا بريا وقد خرجت في ذلك المكان فإنه يدل على دخول لص في ذلك المكان وجلده فيه خسارة والله أعلى وأعلم. لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.